عثمان داير اعلق على قصة الدواء، ويعني واضح جدا انه انا بسمع تصريحات المسؤولين والله كانهم ما عندهم علاقة بالازمه. يعني الليلة دي يا اخواننا الدواء ده قطع شك حيتضاعف 3 مرات، لكن انا داير اديك اخطر من ده كله. هل في دواء في البلد؟ هل في دواء جاي؟ هل في دواء جاي بالذات الادوية المستورده؟ يعني تقريبا خلال عام تقريبا لم تفتح اي اعتمادات للدواء ذات قيمة. معروف الكلام ده. طيب بقى الدواء الموجود في السوق ده باقي الشيء الموجود في المخازن. طيب الدواء ده ذاته هل الدواء بيستوردوه يعني زي ما تستورد لك زيت، زي ما تستورد لك بسكويت او سلعه يعني تمشي ترسل الدوك؟ لا، الدواء للسودان ده بيجي بطلبيات، بشركات بتجهزها من قبل سنة، جهزت لك استوكاتك. الليلة دي لو شلت قروشك ما بتجيب دواء، لانه ما في دواء في الارفف في الشركات برا. الدواء request، طلب، اعتماداتك يصنعوا لك بعد 6 شهور، يصنعوا لك بعد 9 شهور، بعد سنة. دي كارثة كثير من الناس ما عارفينها. بعض الشركات توقفت اصلا، وتوقفت لانه اصلا سنة كاملة يعني لا تستطيع تفتح اعتمادات من بنك السودان او من السودان للشركات العالمية في مجال الدواء. احنا مقبلين على كارثة. الايام الجاية دي يا الحكومة تغمد وتفتح تجارة الشنطة في الدواء، وما يهمنا انه الدواء جاي من وين، يجي سام محفوظ ما محفوظ، ودي كارثة كبيرة جدا. وده خطا مارسته المؤسسات الدولة المسؤولة من توفير الدواء. اللي بيسالها منه بنك السودان، اللي بيساله منه وزارة الصحة، اللي بيسالها منه المجلس الاعلى للسموم والصيدله، اللي بيدخلوا داير يسعر وما بيزيد، اللي اداك قروش منه، انت اديت قروش لمنه، الجاب منه، ديل اللي بيسالوا منه، والله اللي يسالوا رب العالمين. انا عشان كده لو المؤسسات دي كلها مستعدة تدير معانا حوار مفتوح، نحن بنجي وبنجيب جمعية حماية المستهلك وبنجيب الناس المعنيين بالدواء. البلد مقدم على كارثة في الدواء، بتنحل بتين انا ما بعرف. صح ليه قدام ما بتعالج الا الزول اللي عنده قروش. الحكومة كان يفترض تدق صدرها وتواصل دعمها لفاتوره الدواء الكلها 300 مليون دولار. والما عنده قروش يمشي وين؟ يمشي الاخرة، يمشي الموت، يرفع ايديه، نمشي للعشابين. ما شفت الايام الجاية دي هيقول لك العلاج خلط الرجع بالبنجر وما بعرف ايه وتمشوا. واضح جدا انه امن المؤسسات الرسمية تفشل، الناس بيمشوا للحلول التقليدية، يمشوا للعشابين ووصفوا ليه الحرجل مع شنو مع غيره. يا اخواننا لازم نعرف انه ما في اعتمادات اتفتحت للدواء بشكل مؤثر سنة كاملة لورا. طيب ما في دواء حيجي داخل السودان قبل 6 شهور لسنه، حتى لو شايل قروشك في ايدك. المسؤول منو؟ هل قمة الدولة، المؤسسات اللي بتشرع، المجلس الوطني، الغيرة، عارف الكلام طيب. ده ولا ما عارفه؟ طيب. احنا مقدمين على كارثة طيب. في مجال الدواء. طيب سيد عثمان ميرغني، وأنت صاحب عمود كبير، حديث المدينة في صحيفة التيار، مقاله دكتور محمد محي الدين الجميعابي نذر كارثة على المجتمع السوداني تحديدا في سعر الدواء. باختصار حدثنا عما تحدث عنه دكتور محمد محي الدين الجميعابي في دقيقة واحدة لو تكرمت. نعم، يعني أنا أتفق مع الأخ الدكتور الجمعاوي فيما قاله، وأن الأزمة كبيرة وأكبر مما يتصور الناس، لكني أرى يعني وجه آخر الأزمة عندما توفرت الأموال بالعملة الصعبة الدولار لشراء الدواء بالتحديد وخصوصا الأموال، ما الذي حدث؟ ذهبت لتجار ليس لهم علاقة بالأدوية، أخذوا هذه الدولارات بالسعر المدعوم وباعوها في السوق الأسود، السعر الموجود في السوق الأسود ليحققوا منها مكاسب مباشرة، واعترفت الدولة بذلك وأعلنت أسماء الشركات. ما الذي حدث بعد ذلك؟ لا شيء. هذه هي المصيبة. أنا قلت لكم أن المشكلة سياسية، أنه ليس هناك إرادة حقيقية فعلا للتعامل مع قضايا السودان، خاصة القضايا التي ترتبط مباشرة بالمواطن والتي ترتبط بالاقتصاد. فنحن الآن نجني حصائد ما هو موجود، وللأسف الشديد الصورة التي أتحدث عنها الدكتور الجماعي هي الآن بدأت تظهر على الواقع، يعني بدأنا نراها أمامنا في البيوت التي يعني نزورها، يعني هي ليست الآن صورة خيالية متوقعة في المستقبل يعني. شكرا لك أستاذ عثمان ميرغني، وأنت صاحب عمود حديث المدينة، وأنت رئيس تحرير صحيفة التيار، كنت ضيف في موجة أم درمان. شكرا جزيلا لك. شكرا لك، وأيضا ضيفي موجود في الاستوديو، لكن ملخص ما تحدث عنه دكتور محمد محي الدين الجميعابي وأيضا الأستاذ عثمان ميرغني حديث المدينة. أخلص وأقول بالبساطة والتلقائية السودانية، اللي عنده القروش بتعالج، والما عنده قروش امشي للآخرة.